الصيف بأبها تشبه البدر وأبها، فإذا نادت أجبها فائز إن تقتربها خيمة الصيف بأبها. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحييكم ونرحب بكم في هذه الليلة من ليالي خيمة أبها السياحية الدعوية السادسة. السعادة مفردة بسيطة في رسمها، عميقة في دلالتها، ما أكثر الباحثين عنها واللاهثين خلفها. هي محبوبة الجميع ومطلوبة كل البشر، كل يريدها ويبذل من أجلها بطريقته الخاصة، سواء كانت طريقة صائبة وبأساليب صحيحة، أو كانت موغلة في الخطأ ومتمادية في الإسفاف. لا تعجبوا مما أقول، فالكل يلهث ويكدح باحثا عن السعادة. فما هي السعادة؟ وهل تستحق منا كل هذا الاهتمام؟ ومن هم السعداء؟ وكيف وصلوا لها وعاشوا حلاوتها؟ كل هذه الأحاديث وتلك التساؤلات ستكون محور حديثنا مع ضيفنا الكريم الدكتور موسى آل زعلة، استشاري الطب النفسي بكلية الطب بجامعة الملك خالد. وباسمكم جميعا نرحب به في هذه الأمسية، فمرحبا بكم يا دكتور. سلمك الله وبارك فيك. ضيوفنا الكرام، دعوني في البداية أحدثكم عن ضيفنا الدكتور موسى آل زعلة. الدكتور موسى بن أحمد آل زعلة استشاري الطب النفسي بكلية الطب جامعة الملك خالد، متخصص في الطب النفسي للأطفال والمراهقين، مستشار ومدرب معتمد في الشؤون الأسرية والتربوية وتطوير الذات، استشاري الطب النفسي ورئيس وحدة الطب النفسي للأطفال والمراهقين بمستشفى الصحة النفسية بأبها، استشاري الطب النفسي للكبار والأطفال بمركز دار الطب بأبها، رئيس النادي الطلابي بكلية الطب بجامعة الملك خالد، رئيس وحدة التوجيه والإرشاد بكلية الطب بجامعة الملك خالد، رئيس قسم الطب النفسي للأطفال والمراهقين بمستشفى الصحة النفسية بأبها، رئيس فرع الجمعية السعودية للطب النفسي بالمنطقة الجنوبية، المشرف على البرنامج الوطني لاضطرابات النمو والسلوك بالمنطقة الجنوبية. بداية في هذا الحديث مع ضيفنا الكريم، وصفة السعادة. يا ترى يا دكتور، لماذا هذا الموضوع من الأهمية بمكان؟ وهل يستحق منا فعلا أن نفرد له جلسات للحديث والحوار؟ جزاك الله خير. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم لكل خير، وأن يجعل هذا اللقاء لقاء نافعا وماتعا بإذنه سبحانه وتعالى. شكري لك أخي عبد الله المقدم الفاضل، وكذلك شكري للإخوة المنسقين في هذه الخيمة وفي هذا البرنامج السياحي الدعوي بمنطقة عسير وبمدينة أبها تحديدا. ونسأل الله للجميع التوفيق، وأن يجعل ما يقدمونه في ميزان حسناتهم. أما موضوع السعادة فلا شك أنه مطلب الجميع، بل أنا أقول ليس هو فقط مطلب الإنسان، مطلب حتى الحيوانات تبحث عن الوصول إلى السعادة، الراحة، الهدوء في حياتها. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم أشار في حديث نفهم منه هذا المعنى، كما يقول عليه الصلاة والسلام: لو أنكم توكلون على الله حق توكله لرزقكم كما ترزق الطير تغدو خماصا وتعود بطانا. نفهم أن الطيور من الصباح الباكر تذهب
في طلب لقمة العيش والبحث عن الرزق لها ولأسرتها وأطفالها، وحصولهم على القوت لا شك أنه قمة السعادة لدى هذا المخلوق وغيرها من الكائنات الحية، فضلا عن الإنسان له مطالب أخرى في الواقع. فهو مطلب الجميع، وهذا شيء متفق عليه. والحديث عن السعادة وعكسها الحديث عن الاكتئاب وعن القلق وما يؤثر على السعادة حديث قديم ويطرح بطروحات مختلفة. ولذلك يعني هو مهم. الأهمية تظهر أيضا من جهة أخرى، أن الناس كلهم يبحثون عن السعادة، لكن قد لا يستدلون إلى الوصول إلى هذا الطريق المناسب. فكان لزاما علينا أن نتحدث عن السعادة، أن نعرف طريقها، أن نعرف ما هي المكونات هذه السعادة، كيف نصل إليها بالطريقة الصحيحة حتى داخل المجتمع المسلم، داخل المسلمين أصحاب الدين الإسلامي. لا شك أن الدين جزء من السعادة، لكن هناك أيضا مكونات أخرى ذكرها الله سبحانه وتعالى في كتابه وذكرها نبينا صلى الله عليه وسلم في سنته، فأخذها جميعا يؤدي بالإنسان بإذن الله إلى السعادة، بالإضافة إلى ما تحدث عنه المتخصصون في جانب العلم النفس وما يتعلق به. الآن في تعريفات عن الصحة، عن السعادة، يعني هذه مصطلحات قد تكون مترادفة، فلعلنا إن شاء الله نسلط الضوء على هذه الأمور في هذا الحديث بإذن الله. الله يجزاك خير. طبعا احنا يعني نود أن نشير حقيقة إلى السعادة الذاتية والسعادة الأسرية وسعادة الأبناء، ونرجو أن يسمح لنا الوقت بشيء من الإشارة حول هذه السعادة. لكن عندما أقول إنسان سعيد، ما هي علامات السعادة؟ ومتى أستطيع أو هل أستطيع أن أذكر علامات للسعادة الذاتية؟ جميل، جزاك الله خير. في الواقع علامات السعادة كثيرة، لكن أنا أريد أن أعرض للإخوة الحضور والمشاهدين معنا في هذا اللقاء هذه الصورة. ما أدري هل العرض موجود أمام الإخوة؟ موجود، جيد. وأريد تعليق. أنا فهمت أن بتكون في مايكات عند الإخوة الحضور، فإن كان من تعليق على هذه الصورة قبل أن ندخل في الموضوع. مايكات وزعت. إذا في مايكات يا إخوان تتوزع على الحضور. يعني لو سألنا هل هذا الطفل في هذه الصورة سعيد أم غير سعيد؟ الإخوة المنسقين لو يساعدونا في إيصال المايكات للإخوة الحضور نكون لهم شاكرين. لعل يشاركون الإخوة القريبين، يعني الباب مفتوح للمشاركة. تفضل يا شيخ. يبحث عن السعادة، ممتاز. جميل، لكن أنت تشوف أنه سعيد ولا غير سعيد؟ نعم، جيد. مشاركة أخرى من الإخوة الكرام. بسم الله. تفضل. خذ المايك، الله يعطيك العافية. خذ المايك. تفضل. بسم الله. الطفل يرى في نفسه بأنه سعيد، ويعني كل إنسان سبحان الله يعمل أي سلوك قد يرى أنه سعيد، لكن الطريقة الصحيحة أو هل هذا السلوك صحيح قد لا يعرفه، وهذه الإشكالية في جهلنا في السعادة، لأن كثير منا قد يبحث عن السعادة لكن بغير مظانها، فهذا من المظان التي يرى أنه سعيد فيها، ولكن في نظر العاقلين ليس سعيد. يعني الطفل هذا سعيد أم غير سعيد في وجهة نظرك؟ هو من نظره هو أنه سعيد، لكن في نظر العاقلين ليس سعيد. في وجهة نظرك أنت؟ لا غير سعيد. ليش؟ لأن الأشياء اللي يرتكبها خاطئة، سلوك خاطئ. طيب. على صحته وعلى سلوكياته وعلى بدنه وعلى أشياء كثيرة. بس ترى ما في حجر على الشيشة بدون حجر. هو ممارسة للطريقة. طيب. يعني ليس ما معنى أن يكون عليها معسل ولا. جزاك الله خير. طيب احنا الآن يعني تعلمنا منكم الله يحفظكم ما ذكرناه أنه الجميع يبحث عن السعادة، ولذلك يقول بعض الباحثين في علم النفس، يقول ما من سلوك إنساني إلا وراه دافع،
وغالبا الدافع هذا لحصول شيء من الرضا، لإشباع الحاجات عند هذا الإنسان، وبالتالي سيحصل جزء من السعادة وجزء من الرضا ومن الراحة. فهذه نقطة نتفق عليها جميعا. نحن في حياتنا في سلوكيات كثيرة نمارسها في جلوسنا، يعني ليش البعض يجلس في هذه الجهة والبعض يجلس في هذه الجهة؟ البعض يشعر أنه هنا يرتاح أكثر، كلمة يرتاح قريبة من كلمة يكون سعيد مبسوط مستانس، والبعض لا يفضل هذه المنطقة مثلا. طريقة نومنا، طريقة أكلنا، طريقة شربنا، جلوسنا، اختيار النوعيات اللي نجلس معهم، كلنا نبحث عن نكون سعداء في هذه الحياة، نشعر بالراحة بالسعادة بالهدوء إلى آخره. كثير من الإخوة ممن سمعنا مشاركاتهم يرى أن هذا يبحث عن السعادة لكن بأسلوب غير صحيح، مع أنه ما استكمل الإجراءات كلها. وهذا الذي نريد أن نتحدث عنه. يعني كثير من الناس حتى من العقلاء الذين نحن نرى أنهم العقلاء عكس الأطفال، يعني زي ما ذكر بعض الإخوة، أيضا قد يكون من وجهة نظرهم يبذلون بعض الأسباب أو بعض الوسائل قد لا تكون صحيحة. ومما انتشر في أوساط المجتمع بالذات مجتمعات الشباب أن يبحثوا عن السعادة بتقليد من حولهم، بتقليد من يرونهم، سواء في أعمارهم أو أصغر، سواء في حياتهم الواقعية أو في الحياة الإعلامية. كثير من الشباب، بعض الشابات يبحثون عن السعادة، هم لم يتعلموا كيف يصلون إلى السعادة، لكنهم يرون من حولهم يعتقدون أن فلان أو فلانة يعيش سعادة، سواء كان على مسرح أو كان في شاشة أو كان في حياتهم التي يرونها الواقعية، فيتوقعون أن هذا النموذج يعيش السعادة فيبدأون بتقليده. وهذه من الكوارث أن نبحث عن السعادة بتقليد من حولنا. السعادة مصدرها كتاب الله سبحانه وتعالى، سنة النبي عليه الصلاة والسلام، كلام العقلاء الحكماء المتخصصين أيضا الذين يتخصصوا في هذه الجوانب. فأنا أحببت أن نبدأ مع إخواني في هذه الجزئية حتى نتفق على ما سنذكره بإذن الله. أما كيف يعرف الإنسان أنه سعيد أو غير ذلك، ففي الواقع هناك مكونات للسعادة ولعلنا نستعرض بعضها. من أهم المكونات المكون الأول وهو طمأنينة القلب والاستقرار النفسي. أن يكون الإنسان يحمل قلبا مطمئنا، قلبا منشرحا هادئا ساكنا بإذن الله سبحانه وتعالى. ولا تحصل طمأنينة القلب إلا بصلتها بالله سبحانه وتعالى. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله، ألا بذكر الله تطمئن القلوب. وبالمقابل ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى. فسكينة القلب، طمأنينة القلب، صلة القلب بالله سبحانه وتعالى لا شك أنها هي في الواقع علامة، وهي في الواقع سبب قد تكون. بمعنى آخر أن الإنسان إذا اتصف بهذه الصفة نطلق عليه أنه إنسان سعيد بإذن الله. وأيضا ممارسته لهذا الأمر يجعله أكثر سعادة ويعيش السعادة بإذن الله سبحانه وتعالى. لكن هناك مسألة مهمة يا إخواني الكرام، هل كل من يصلي يشعر بالسعادة؟ بمعنى آخر، هل مستويات السعادة التي نحصلها بأدائنا للصلاة أو بالذكر أو بالطاعات عموما، هل جميع الناس يحصلون على نفس المستوى من السعادة أم أنها تختلف؟ أنا أقول قطعا تختلف، بل الإنسان منا ما بين صلاة وصلاة يختلف شعوره بالسعادة وبالراحة بعد كل صلاة وبعد كل طاعة وبعد كل ذكر. لماذا؟ نسمع كثير من الناس يعني عندما يتحدث عن الصلة بالله وطاعة الله وأنه سيكون سعيد، لكن نكتفي بالأشياء الظاهرة، بالعبادات الظاهرة. ابن القيم عليه رحمة الله يقول قد يصلي المصليان يقفان يركعان يسجدان وبينهما كما بين السماء والأرض وما ذلك إلا بتفاوت ما في قلوبهما. يقصد من الخشوع، من الإقبال على الله، من الإخبات، من السكينة. فأنا أريد أن أنبه على قضية، أنه نحن والحمد لله في مجتمع مسلم
كثير من الناس يمارسون الشعائر الإسلامية، الشعائر الدينية، الصلاة، الصيام، لكن تجد بعض الناس يصلي وهو يعيش معيشة ضنك، لأنه كما جاء في الحديث الإنسان قد لا يخرج بالصلاة إلا نصفها، ربعها، خمسها، إلى أن قال عشرها. فعلى مقدار استشعارنا لهذه العبادة، للذة الطاعة، للذة الذكر، للإقبال على الله، للشعور بالقرب من الله سبحانه وتعالى، تتحقق السعادة. هذا المكون الأول كما قلت، الشق الأول طمأنينة القلب. الشق الثاني الاستقرار النفسي، وبينهما ارتباط لا شك، وبينهما أيضا انقسام. فلا شك أن طمأنينة القلب تؤدي إلى الاستقرار النفسي، ولكن هناك أيضا عوامل تساعد على الاستقرار النفسي أكثر. يعني نحن نرى بعض الإخوة أحيانا حتى بعض العجائز كبيرات السن مصلية وصائمة وذاكرة وتصوم النوافل وتقوم الليل، لكن لديها إشكالية نفسية أنها حساسة جدا، فتجدها عدة ليالي لا تنام مع أنها صاحبة ذكر وطاعة، فتحتاج تتعامل مع هذا الجانب النفسي السلبي الذي قد يعكر عليها صفو السعادة. فكلا الأمران لا بد أن يتوفر في حياة الإنسان: طمأنينة القلب، صلة بالله سبحانه وتعالى، وكذلك إن صحت التسمية رياضة نفسية وقوة نفسية تجتمعان فتؤدي للإنسان إلى السعادة. فهذا أحد المكونات المهمة، وهو المكون الأول. طيب يا دكتور، يعني صاحب الإيمان وصاحب الدين لا يصاب بالأمراض النفسية؟ هذا سؤال خطير، وهو سؤال مهم، ويعني يتداول هذا الحديث في الواقع كثيرا في مجالس الناس، أن صاحب الإيمان وصاحب الدين وصاحب الاستقامة بعيد عن الأمراض النفسية والاضطرابات النفسية. ونحن نتفق على أمور: الأمر الأول أن ذكر الله سبحانه وتعالى يؤدي إلى راحة القلب، راحة النفس، سكينة القلب بإذن الله. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم ألا بذكر الله تطمئن القلوب. فهذه حقيقة متفقين عليها. والحقيقة الثانية التي أشرت إليها قبل قليل، أنه ليس فقط بكثرة ذكرنا باللسان نحصل هذه السعادة وهذه الراحة، يحتاج الأمر تزامن ما بين الجوارح وما بين القلوب حتى نؤدي حقيقة العبادة ونشعر بلذتها فعلا. الأمر الآخر إخواني الكرام، أنه في الواقع في تخصص الطب النفسي نحن ننظر إلى الأمراض النفسية كأمراض، كاضطرابات نفسية مثلها مثل الأمراض العضوية، فلها أسبابها الجينية الوراثية، ولها أسبابها الكيميائية، ولها أسبابها النفسية، ولها أسبابها الاجتماعية. فالمسلم الملتزم بدين الله جزاه الله خير يؤجر ويعيش حياة طيبة، ولكنه قد يبتلى بإذن الله بشيء من هذه المنغصات، ويكون هذا الابتلاء بهذا المرض النفسي كما يبتلى الإنسان بالمرض العضوي، فإن صبر واحتسب فهو مأجور. النبي صلى الله عليه وسلم يقول في الحديث الذي معناه: ما يصيب المسلم من نصب ولا وصب ولا هم ولا غم حتى الشوكة يشاكها إلا كفر الله بها من خطايا. فذكر النبي عليه الصلاة والسلام عدة حقائق في هذا الحديث. أولا أن المسلم ممكن يصاب بهذه المنغصات، الهم والغم، والهم والغم هو القلق والاكتئاب بمعنى بسيط. وأيضا ذكر أن الإنسان إذا صبر على هذه العوارض النفسية واحتسب فهي تكفر الخطايا، لأنه من الأخطاء التي نسمعها إذا أصيب الإنسان، الله يعافينا وإياكم جميعا، بجلطة، بمرض صعب، قالوا إن شاء الله كفارة وهذا الإنسان صاحب خير وهذا رفع في الدرجات. لكن إذا قيل فلان يراجع العيادة النفسية قيل استغفر الله، الله المستعان، هذه الذنوب والمعاصي هي أمراض في الواقع. طيب الدليل على أنها أمراض قد تكون عضوية 100% أو بنسبة عالية جدا، أن عندنا الأطفال يصابون بأمراض نفسية وهم ليسوا مكلفين، يعني ما عندهم معاصي ولا عندهم ذنوب، ولا ما توافقون يا إخوان، ويصابون بأمراض نفسية، والآن العيادات النفسية للأطفال الانتظار عليها طويل. الأمر الآخر، كلنا نعرف أن اضطراب الهرمونات أحيانا عند النساء يسبب الاكتئاب، أن اضطراب الغدة الدرقية قد يؤدي إلى الاكتئاب أو القلق،
بعيدا عن قضية الإيمان أو الاستقامة وغيرها، مرض عضوي، كيميائيات معينة تتغير في الجسم فتؤدي إلى حصول الاكتئاب أو القلق. هذا يعطينا دلالة أن الأمراض النفسية بالنسبة أنا أقول أكثر من 90% هي أمراض عضوية تصيب المسلم والكافر والبر والفاجر والصالح والفاسق بعيد عنكم. ومن كان صاحب خير فهي زيادة في خيره وتكفير في درجاته، ومن كان غير ذلك فقد تكون عقوبة من الله وقد تكون تنبيه وقد تكون تكفير، الله أعلم بذلك. لكن المسلم قد يصاب بمثل هذه الآفات وهو على أجر إن شاء الله مثلها مثل غيرها من الأمراض العضوية. طيب يا دكتور، ذكرنا الطمأنينة والاستقرار، هل نعم. هناك علامات أخرى للسعادة الذاتية؟ نعم، من العلامات ولعلنا بعضها نمر عليها، يعني نذكر مكونين أو ثلاثة ونأخذ بعض النقاط. احنا قلنا إذا كان الإنسان صاحب طمأنينة قلب واستقرار نفسي. الأمر الثاني وجود إحساس إيجابي بالسعادة، وهو الذي يتداول، يعني يشعر الإنسان بشيء من الراحة الداخلية، البهجة، السرور، الاستمتاع في الحياة. يا إخواني، لأنه سبحان الله يعني الشعور بهذه اللذة وبالاستمتاع، يعني عندما الإنسان يأكل أكل لذيذ فيشعر بلذته، هذه نعمة عظيمة من الله سبحانه وتعالى، وترى ما نعرف قدرها إلا إذا حرمها الإنسان. يعني أنا رأيت بعض الحالات في الاكتئاب والله يصف وصف عجيب، يقول كنت أمشي في الشوارع ما أشوف وش فيها، يقول ما أحس بالشيء اللي حولي، كنت أشوف اثنين يتكلمون ويضحكون، يقول على إيش يضحكون؟ غريب، يقول في ناس باقي يضحكون في هذه الحياة. يقول يشوف بعض الزملاء يطلعون في تمشية في نزهة، استغرب، يعني يقول كيف باقي إنسان يفكر يتمشى، لأنه فقد المتعة والاستمتاع تماما. فوجود شيء من المتعة والاستمتاع هذه نعمة من الله سبحانه وتعالى عظيمة. وجود هذا الإحساس الإيجابي الداخلي بالسعادة، بالارتياح، بالاستمتاع بما حول الإنسان في هذه الحياة مما خلق الله سبحانه وتعالى، بحياة الإنسان مع أولاده مع أهله. يعني أنا رأيت بعض الإخوة الأفاضل يعني يقول والله لولا خوف الله سبحانه وتعالى ثم خوفي على أولادي لكنت قد بادرت بإنهاء حياتي من هذه الدنيا. هذا بسبب الاكتئاب الشديد الذي كان يعيشه. المكون الثالث والعلامة الثالثة أن يكون لدى الإنسان قدرة على مواجهة الأزمات. ونحن نرى، ونعود إلى النقطة الأولى، بعض الإخوة والأخوات الأفاضل أصحاب الصلاة، أصحاب الصيام، أصحاب الدين، قد يمر بعضهم بأزمة لا يتماسك أمامها. وأنا أذكر أحد الإخوة كان استشاري في عناية الأطفال، وعادة العناية يصير فيها وفيات كثيرة، فيقول والله يأتيني بعض المتعلمين والمثقفين فنقول له مثلا حالة ولدك والله خطيرة، أو نقول له أحسن الله عزاك توفي ولدك في العناية، فينهار. بينما يقول يأتيني بعض الناس البسطاء الذين لا يظهر عليهم أثر العلم أو أثر طلب العلم أو الثقافة، وتجد صاحب تسليم ورضا عجيب سبحان الله. فالمسألة هذا يؤكد أنه نحتاج يعني الشيء الداخلي ليس فقط الظواهر، نحتاج الإيمان، التسليم العميق، اليقين بما عند الله سبحانه وتعالى. هذا يعطي الإنسان قدرة إيمانية. ونحتاج أيضا قدرة على مواجهة الظروف التي يعيش فيها الإنسان. يعني الآن يا إخواني الكرام هناك يعني طروحات كثيرة تتحدث عن مواجهة الضغوط، مواجهة ضغوط الحياة التي كلنا نعيشها. يقول الله سبحانه وتعالى لقد خلقنا الإنسان في كبد. الحياة كلها كبد وفيها من الصعوبات، لا أقول كلها لكن فيها كبد، فيها صعوبات، فيها ظروف صعبة، فيها مشكلات أسرية، فيها صعوبات مع الأبناء، فيها أزمات في العمل، فيها أزمات مالية. حتى صاحب القدرة على التعامل مع هذه الأزمات والذي يكون لديه مهارات في التعامل مع هذه الأزمات يكون أكثر سعادة بإذن الله سبحانه وتعالى. الصبر طيب، لكن أيضا هناك مهارات للتعامل مع هذه الأزمات. فكلما كان لدى الإنسان قدرة على التعامل، على التكيف مع هذه الظروف، تجاوزها، التغلب عليها، كان أكثر سعادة بإذن الله سبحانه وتعالى. المكون الرابع أن يكون لدى الإنسان علاقات إيجابية، علاقات إيجابية مع الناس الذين يعيش معهم. وأول بشر وأول أناس حول الإنسان يجب أن يكون له علاقة إيجابية معهم هم الوالدان. فلا توفيق
ولا تسديد ولا سعادة لإنسان عاقل لوالديه والعياذ بالله. ومن أراد السعادة والتوفيق والهداية والعون والتيسير عليه ببر الوالدين. فبر الوالدين باب كبير للسعادة والتوفيق والراحة في الدنيا وفي الآخرة. ونحتاج أن نراجع أنفسنا في هذا الباب كبارا وصغارا. نحن نسمع أطروحات كثيرة عن فن التعامل مع الأبناء، فن التعامل مع الأولاد، لكن ما نسمع فن التعامل مع الوالدين، مع أن كل أب له شخصيته، والأب من مرحلة إلى مرحلة له احتياجات مختلفة. يعني هل تتعامل مع والدك الذي كان في 40 كما تتعامل معه عندما يكون في 60؟ له احتياجات مختلفة تماما، يحتاج رعاية بطريقة معينة، يحتاج طريقة في الكلام، في أخذ رأيه، في مراعاة جوانب معينة لديه. فنحتاج يا إخواني، وهذه وصية لنفسي أولا ولإخواني، أن نتفنن في بر آبائنا وأمهاتنا. وهنيئا لمن كان هذان البابان ما زال مفتوحين أمامه، فليبادر باستغلالها والتقرب إلى الله بطاعتهما وبرهما. ولا شك أن البر هو مرحلة أعلى من الطاعة، وهو أن تبادر والديك بما يحبانه قبل أن يطلبانه منك. ونجد في الواقع تقصير، إما جفاء في الزيارة، إما جفاء في الهدية، إما أحيانا رفع صوت. والآن للأسف أنا أقول هناك نوع جديد من العقوق ومن الإساءة للوالدين، وهو بسبب هذه الجوالات. يعني تجد الأب أو البنت أمام والديه يجلس وهو مشغول بالواتس ويرد ويرسل ولا يعطي قيمة لوالديه، بينما لو كان جالسا أمام مسؤول أو صاحب منصب لما تصرف بهذا التصرف، والوالدان حق بهذا. ثم بعد ذلك العلاقة الإيجابية والتعامل الإيجابي مع الزوجة. لأننا يا إخواني الكرام، أتصور كل الحاضرين وكل المستمعين نحفظ حديث وتبسمك في وجه أخيك صدقة. أحد ما يحفظ هذا الحديث؟ يا إخواني كلنا نحفظ هذا الحديث، لكن ما مدى تطبيقنا لهذا الحديث في بيوتنا؟ كثير من الناس عندما يسمع هذا الحديث سواء يحدث به أو يقرأه أو يذكره لمن حوله، يتذكر الزملاء الأصدقاء، إذا كان داعية يتذكر مدعوين، الناس يريد أن يؤثر فيهم بالدعوة إلى الله سبحانه وتعالى، لكن ننسى الزوجة والأولاد والبنات. بل انتشر عن بعض الناس، ولا أقول كثير، أنه ما شاء الله صاحب ابتسامة جميلة خارج المنزل وصاحب تكشيرة جميلة داخل المنزل. ونسمع شكاوى من بعض النساء، بعض الأمهات، بعض الزوجات تقول زوجي ما شاء الله إذا كان عنده ضيوف في المجلس الجيران يسمعون الضحك، وإذا دخل علينا كأنها يعني قد قامت القيامة. وحدثني أحد الإخوة المثقفين على حساب تصنيفاتنا، يعني يقول إذا دخلت البيت يقول والله أولادي اللي يلعبون يتركون اللعب من شدة الخوف والهيبة. هذا ليس هدي محمد عليه الصلاة والسلام. إذا كنا نقول تبسمك في وجه أخيك صدقة، والتعامل الإيجابي، فالزوجة والأبناء والبنات هم أحق الناس بهذا التعامل. وإذا كنت تؤجر وتكسب صدقة في التبسم مع الآخرين، فتكسب بإذن الله صدقة وأجر أكثر عندما تتبسم مع والديك أو زوجتك أو أبنائك وبناتك في المنزل، لأن هذا تبسم وأيضا إحسان وبر بأهلك. طيب يا دكتور، بعدما ذكرت هذه المكونات، السعادة الذاتية ما هي وسائل الوصول إليها؟ جزاك الله خير. لا يعني ما أدري، لعل قد يكون فاتني شيء هنا. جيد. لعلي أذكر فقط واحدة من المكونات، وهي مكون تحقيق الذات، وبعدها نتحدث عن إذا سمحت لي عن الأساليب التي توصل. من الأشياء المهمة أن يكون لدى الإنسان السعيد هو الإنسان المنتج، الإنسان صاحب الإنجاز. ومما ابتلي بها شبابنا في هذا الوقت الضياع، الفراغ، يعني الليل مثل النهار، وبالذات الآن في الإجازات الصيفية. أنا أتاني قريب يعني أحد الشباب في العيادة في العشرينات من عمره مع والده، فأسأله عن البرنامج أنه يستيقظ من النوم الساعة 3 عصرا،
يتناول وجبة الطعام ثم يخرج بعد العصر ويعود الثالثة قبل الفجر. يقول إن استطعت أصبر إلى الفجر صليت فجر ثم ينام إلى الثالثة عصرا، وهكذا يوميا على هذا الجدول. فأنا أقول يوميا، قال يوميا. طيب أنت كذا مبسوط؟ قال والله زي بقية الشباب. نعود إلى الصورة الأولى، التقليد في الحصول على السعادة. فهذا ما له قيمة في الحياة في الواقع، وبالذات إذا ابتعد حتى عن الصلاة فيصبح يعني مجرد يستهلك أكسجين، يسبب زحمة في الشوارع ويستهلك على الناس أكسجين. لذلك يعني كلما يا أخي الكريم، كل من يسمعني وكل من يشاهدنا الآن يسأل نفسه ما مقدار الإنجازات والنجاحات التي لديه في هذه الحياة. على مقدار ما لديك من نجاحات وإنجازات يكون لك قيمة في هذه الحياة، يكون لك مكانة. والإنجازات ما نتكلم عن اختراعات كبيرة وعن مشاريع ضخمة. بر الوالدين إنجاز، الإحسان إلى الزوجة إنجاز، الإحسان إلى البنات والأبناء إنجاز، محافظتك على الصلاة إنجاز، صلتك وعلاقتك الإيجابية مع كتاب الله إنجاز. فعلى قدر ما يكون لدى الإنسان من إنجازات ومن نجاحات يحققها، سواء كانت صغيرة أو كبيرة، دينية أو دنيوية، لا تتعارض مع شرع الله، يكون لديه شعور كبير بالسعادة. وهذا نلاحظه في الواقع. وأنا ذات مرة كتبت تغريدة سميتها مدمرات السعادة النفسية، وهي الفراغ والأفكار السلبية. وهذا من ملاحظاتي في العيادة. كثير من الناس يشتكي من الهم، من الغم، عندما تطلب يعطيك جدوله في الحياة يعني ما عنده شيء. بل بعض الناس لو ما في عمل ممكن حياته تذهب هباء منثورا. يعود من العمل بعض الناس يتناول الغداء ثم ينام، يصلي العصر، ثم يشرب القهوة والشاي مع العيال، وبعد المغرب العيال يشربون معه قهوة وشاي، وبعدين بعد العشاء يذهب يأتي ببعض الأغراض للبيت، وما ينجز شيء في هذه الحياة، لا يقدم كثيرا ولا قليلا. بل رأيت والله بعض الناس يعني أسأل ولدك في سنة كم، وهذا لا أقولها مبالغة، هذا بنفسي، أو بنتك فلانة، قال والله أظن في ثالث أو في رابع، أظن في ثالث أو في رابع. يعني حتى في البيت يكون هذا إنسان ما له أثر، ما له مكان. هذه كارثة. فهذه يعني وجود إنجازات في حياة الإنسان لا شك أنها من الأشياء التي يعني من مؤشرات السعادة، أن الإنسان يعني صاحب سعادة بإذن الله في هذه الحياة. إذا كنا نريد أن نتحدث عن الأشياء التي تساعد في الوصول إلى السعادة الحقيقية بإذن الله سبحانه وتعالى، فعلى نبدأ بهذه الصورة وبهذين البيتين. كما يقول لا ضاق صدرك وهلت عينك دموع، وقام الحزن يكبر ويتعب حياتك، اقرب من المصحف ورتله بخشوع، والله فرجها عليك بصلاتك. نتحدث كثيرا عن كما قلت عن الطاعة وعن العبادة، لكن أقول يا إخواني الكرام يعني نحتاج نركز على معاني هي في صلب الدين وفي صلب الطاعة. يعني الإيمان بالأسماء والصفات مثلا، هذا من أعجب الأشياء التي تحدث لدى الإنسان سكينة وراحة وطمأنينة وهدوء بإذن الله عز وجل. ولكن ما نتفكر إلا ما رحم الله في أسماء الله سبحانه وتعالى، في معية الله لعباده المؤمنين، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. المعية هذه تشعر الإنسان بالراحة والسكينة. ولذلك النبي عليه الصلاة والسلام عندما كان في الغار ووقف المشركون على باب الغار، فخاف أبو بكر رضي الله عنه، وكما يقول يعني أن خوفه كان على النبي عليه الصلاة والسلام أكثر من خوفه على نفسه رضي الله عنه وأرضاه. فماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ يا أبا بكر ما ظنك برجلين الله ثالثهما. هذا الشعور بالمعية، هذه من المعاني الجميلة التي على المسلم أن يستشعرها. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. الشعور بأن الرزق بيد الله سبحانه وتعالى. كثير من مصادر القلق يحول لقمة العيش كما يقال، وطلب لقمة العيش والبحث عن الكسب، بل بعضهم قد يتجاوز ويقع في مخالفات حتى شرعية ويدخل على نفسه وعلى أولاده
بعض الكسب المحرم والعياذ بالله بحثا عن الراحة وعن السعادة، ولا يعلم أن هذا شقاء. فعندما يوقن العبد بأن الله هو الرزاق سبحانه وتعالى، ويعلم أن ما أصابه لم يخطئه وما أخطاه لم يكن ليصيبه، يعني كل شيء مكتوب ومقدر، لا شك أن يشعر بالراحة وبالطمأنينة. هذا ينقلنا للإيمان بالقضاء والقدر. والإيمان بالقضاء والقدر ليس مسألة فقط عقدية نرددها وكلام نظري، لها أبعاد يا إخواني حتى في العلاج النفسي المعرفي. يعني نحن نقول لبعض المراجعين: وقعت هذه المصيبة، هذه الكارثة، ثم تركت الذهاب إلى العمل. ليش؟ قال: عندي ظروف، صار عندي أزمة. هل جلوسك وقعودك عن العمل سيحل هذه المشكلة؟ لن يعدل فيها شيئا. هل سيغير ما حصل؟ لن يغير شيئا. ولذلك كما قال بعض السلف: إذا وقعت المصيبة فإن قدر الله سيجري على من يصبر وعلى من لا يصبر. فالمصيبة حاصلة والقدر سيحصل، لكن صاحب المفاهيم المعرفية والتفكير السليم يعلم أن ما كتبه الله يكون، ولو اجتمع الإنس والجن والأولون والآخرون على أن يضروك بشيء لن يضروك إلا بشيء قد كتبه الله لك، ولو اجتمعوا على أن ينفعوك بشيء لن ينفعوك إلا بشيء قد كتبه الله لك. إخواني، هذا الكلام النظري سهل، لكن يحتاج فعلا الإنسان إلى ممارسة، نحتاج إلى تطبيق في واقع حياتنا. أنا في العيادة نحاول نقنع بعض الناس أنه يعني هذا قدر من الله وتعامل معه بجانب إيجابي، فيجعل كثير من التبريرات والتعليلات لأنه ما يستطيع ينقل هذا إلى واقع. الصلاة، الدعاء، مفاهيم كثيرة وشعائر كثيرة في عبادة في ديننا، لكن نحتاج فعلا يا إخواني، نحتاج أن نؤدي هذه العبادات بقلوبنا فعلا، ولا تكن فقط بالجوارح وعبادات ظاهرة. حتى في تربيتنا لأبنائنا، كثير من الحريصين على تربية أبنائهم يحرصون على ذهاب الأبناء معهم إلى المساجد، وهذا شيء جميل جدا، وعلى ذهابهم إلى حلقات تحفيظ القرآن، وهذا شيء جميل جدا، لكن ننسى أن نعلق قلوبهم بطاعة الله وبحب الله وبمراقبة الله سبحانه وتعالى، ونقتصر فقط على أنه يذهب، أنه يصلي، ما شابه ذلك. لكن هناك معاني عظيمة يحتاج أن نغرسها حتى في قلوب الناشئة، حتى في قلوب الأطفال، حتى تكون العبادة لها روح، ويكون لها انعكاساتها الإيمانية النفسية، تكون سبب في تحقيق السعادة بإذن الله سبحانه وتعالى. فهذا أحد الأشياء المهمة التي تساعد بإذن الله وتوصل الإنسان إلى حصول السعادة. دكتور، قبل أن نكمل يعني حول كلامنا السابق، جت مجموعة من الأسئلة حقيقة تتحدث عن نفس الموضوع، وهو مفردة الطفش اللي أصبحت يعني كثيرا منتشرة، والكثير يتحدث يقول بأني أجد الارتياح خارج المنزل، ولما أدخل المنزل أحس بالضيق، فإلى ماذا تعزو ذلك يا دكتور؟ الطفش ما أدري عزو عند الكبار ولا عند الأطفال؟ عند مين؟ مشترك؟ طيب، لأنه الشكوى كثيرة من طفش الأطفال في البيوت، يعني ما شاء الله تجد الطفل وهو على اللعبة يلعب يقول طفشان، أنت طلعته لسه في الحديقة يقول طفشانين. فهذه لا تستغرب يعني من الأطفال، وبالذات إذا كان طفل لديه فرط حركة فما شاء الله ما يشبع من قليل ولا من كثير حتى أحيانا. الطفش يعني احنا نفرق بين الطفش والاكتئاب، أو بمعنى صح بين الكآبة وبين الاكتئاب. بعض الناس أحيانا يمر بأزمة معينة، بشيء يشغل باله، بموقف معين. بعض الناس من النوع اللي مزاجه يتعكر بسهولة، فأول ما يستيقظ من النوم يشعر بتعكر في المزاج. فهذه ليست هي الاكتئاب. الاكتئاب هو فقدان للمتعة وشعور بالحزن دائم مستمر معظم الوقت في فترة لا تقل عن أسبوعين، وغالبا بدون سبب خارجي. لكن يا إخواني الكرام، الإنسان هو من يصنع بإذن الله وبتوفيقه السعادة فيما حوله.
يعني اللي مثلا علاقته بأهله وبأولاده قائمة على العصبية والانفعال، وما هناك جانب للمرح ولا للوناسة ولا للأنس، ما يجد متعة في المنزل، ما يجد متعة. يعني يدخل البيت ما شاء الله يعني الآمر الناهي، فهذا أتوقع أنه يطفش كثير في المنزل. يعني أذكر إحدى الأمهات في العيادة تقول يعني زوجي أصلا ما يجلس في البيت إلا قليلا، وإذا جاء بالتلفون من برا ما أبغى أشوف أحد من العيال ولا أبغى أسمع صوت أحد، أدخليهم في غرفة وأقفل عليهم الباب، ما أبغى أحد يزعجني. طيب هذا كيف يستمتع مع أولاده؟ كيف يجد متعة في المنزل؟ فنحن من نصنع اللذة بإذن الله والسعادة إذا أردنا ذلك. ليش؟ يعني لماذا البعض يخرج إلى الاستراحة وإلى الدورية مع الزملاء فهو خارج من طفش، لكن يذهب هناك يضحك يستانس، يقول لك أغير جو. يعني خرج بإرادته وبكامل وعيه أنه يريد يغير جو، حتى لو طرح عليه أحد الزملاء موضوع فيها كآبة أو يقول بالله لا تتكلم معنا في هذا الموضوع. إذن هو يعرف كيف يصنع المتعة، ما يدخل نفسه في نقاشات مزعجة أو في نقاشات تعكر المزاج حتى يستمتع بالوقت ويستمتع بالجلسة. أنا أقول نفس الشيء لو أردنا أن نمارسه في بيوتنا بإذن الله سبحانه وتعالى نستطيع أن نوجد المتعة والراحة. فالإنسان بابتسامته، بأخلاقه، بتعامله، باستمتاعه بالشيء الذي أمامه يستطيع بإذن الله أن يبعد وأن يقلل من هذه الشكوى. طيب من خلال هذه الجزئية نريد أن ندخل إلى وسائل الوصول إلى السعادة الذاتية. من الأشياء التي تساعد كثيرا في الواقع على تحقيق السعادة وتؤدي إليها بإذن الله سبحانه وتعالى، لأنها تؤدي إلى تحقيق الذات الذي هو الإنجازات والنجاح، هي الثقة بالنفس. ونحن لا نقول الثقة بالنفس على حساب الثقة بالله سبحانه وتعالى، لا، ولكن الثقة بما وهبنا الله وبما أعطانا الله في نفوسنا وفي أجسادنا من قدرات نستطيع أن نستثمرها. ولذلك مما ينقل عن ابن القيم عليه رحمة الله يقول لو أن الإنسان وقف أمام جبل فأراد أن يحركه لحركه بإذن الله. وابن الجوزي عليه رحمة الله يقول لو أن النبوة تنال بغير الوحي لرأيت نقصا في الإنسان أن يرضى بما دون النبوة إذا كانت تأتي بالكسب. يتكلمون عن الهمة العالية وأن الإنسان لديه طاقات ولديه قدرات بإذن الله يستطيع أن يحقق منها إنجازات كثيرة. ولعلي يعني تشاركوني في هذه الصور، أنا ما أريد الحديث يكون حديث جاف، أظن هذه الصور معروفة لهذين الشابين، ما أظنها تخفى على أحد. فأما أخونا الذي على يمين المشاهد أظن الأخ الداعي عبد الله بانعمة، يعني نعرف كيف كان له من أثر وإنجازات، ونحسبه الله حسيبه على خير، نسأل الله أن يثبتنا وإياه على ما يرضيه. وهو رجل معاق لديه شلل رباعي لا يتحرك إلا رأسه. وكما يقول يعني يقول والله إن أحيانا نريد أن أطرد الذباب عني لا أستطيع. وكان يعني إذا أراد أكرمكم الله أن يقضي حاجته أحيانا يدخل للمستشفى حتى يحصل له هذا الأمر، النعمة التي يعني لا يقدرها كثير من الناس. هل كان العجز هذا والتعب والشلل عائقا له عن تحقيق النجاح والإنجاز؟ لا. بينما تجد كثير من الأصحاء وممن لديه صحة ولديه مال ولديه نعم كثيرة قد لا يحقق ولا عشر ما حقق الأخ الأستاذ عبد الله بانعمة في الدعوة وفي التأثير في الناس، وكم هدى الله بسببه ناسا كثير، نسأل الله أن يثبتنا وإياه. الأخ في الصورة الثانية يعني أيضا معروف للجميع، وهذا الشاب أيضا مصاب بالشلل الرباعي ودرس إلى أن وصل أنها المرحلة الثانوية. بعد المرحلة الثانوية أراد أن يقدم على الجامعات، كثير من الجامعات عندنا رفضت أن تقبل، ومع ذلك صر حتى أخذ الشهادة الجامعية في الإعلام، ووجد حتى وظائف خارج البلد، وألف كتاب، له كتاب موجود في الأسواق نسيت والله عنوان الكتاب،
وهو مشلول شلل رباعي. فالعجز يا إخواني ليس في أجسادنا وليس في ما نملك، وإنما هو في عقولنا. أن الإنسان يقول ما أستطيع وصعب. يعني تجد إنسان مدخن تقول له اترك التدخين، هو مقتنع أنه يؤثر على الكبد، على القلب وعلى الرئتين، ويسبب أنواع كثيرة من السرطانات، ويعرف أنه معصية لله سبحانه وتعالى وأنه فيه إسراف وتبذير، ولكن يقول والله ما قدرت، صعب، ما أستطيع. تجد إنسان مريض مثلا بالكوليسترول وارتفاع الدهون، فينصح أن يترك الأكل الذي فيه دهن أو فيه زيت أو فيه دهون مشبعة، يقول والله صعب، ما أستطيع. الصعوبة في أذهاننا، نحن إذا اقتنعنا أنه صعب يصبح صعبا، وإذا استعنا بالله واقتنعنا بأنه بالأمر ممكن نستطيع أن نجعله ممكن. لعلكم أيضا تواصلون معي استعراض بعض الصور. هذه رسمة لرسام، وأظنكم تشاركوني في جودة هذه الرسمة، تداخل الألوان، تنوعها، دقتها. أريدكم أن تشاركوا معي في صورة الرسام. هذا هو الرسام التي رسم هذه اللوحة وغيرها من عشرات اللوحات. هذا رجل معاق إعاقة كاملة ومصاب بالشلل الرباعي منذ طفولته، ويرسم باستخدام الريشة في فمه. فأعود وأكرر مرة ثانية يا إخواني أنه يعني هذا يعني لو تأملنا في هذا رجل معاق لا يستطيع أن يحرك لا يديه لا ذراعيه لا رجليه، وكان يرسم هذا الرسم الدقيق جدا المبدع الذي يتقاضى عليه دولارات كثيرة جدا، ويستطيع أن يكون أحد الأغنياء بالرسم بفمه، يمسك الريشة بالفم. لو قلنا الآن لأحدنا مثلا يمسك قلم رصاص ولا قلم حبر بفمك واكتب اسمه، يقول لا صعب مستحيل ما أقدر، يعني يا الله باليمين. المسألة تحتاج لو إنسان درب نفسه وتعود. هذه ليست خرافات يا إخواني وليست مبالغات يعني. ونحن نعرف نماذج كثيرة. وذات مرة كنا مع بعض الإخوة وكان معنا مجموعة من المدربين لدى في نادي الإعاقة الحركية، وإخوان ما شاء الله ابتلاهم الله بالإعاقة وحققوا مراكز على مستوى المملكة في الرياضة، بل بعضهم على مستوى العالم بدون مبالغة. نماذج رأيناها عندنا هنا في المنطقة حققوا مراكز عالمية في الرياضة وهم معاقون. فالإنسان يستطيع إذا استعان بالله سبحانه وتعالى ثم أيقن أن الله رزقه إمكانات عالية جدا أن يكون في هذه الحياة سعيد. يعني الناس اللي يقول لك طفشان وهو عنده مال وعنده سكن وعنده بيت وعنده أسرة، انظروا لهؤلاء الناس، وإنه هذا الإنسان صاحب هذه النعم يقول طفشانين. بل بعض الناس تقول له كيف حالك اليوم؟ قال والله الحمد لله ما تفرق عن أمس. طيب يا أخي أمس أنت في نعمة واليوم أنت في نعمة. النفس هذا الذي يدخل ويخرج نعمة، الماء هذا الذي يدخل ويخرج نعمة عظيمة، الحركة، الذهاب إلى الطاعة، الذهاب إلى عملك، استمتاعك بزوجتك بأولادك بأسرتك، هذه نعم. لكن البعض يقول والله ما في جديد. سبحان الله ما في جديد. النفس كل نفس يتجدد هذه نعمة، كل رمشة عين تتجدد هذه نعمة. يا إخواني الإنسان لو حرم بس نعمة الدموع يصاب بأمراض مزعجة في عينه. ما توافقون يا إخواني؟ وهي نعمة بسيطة ما نتفكر فيها. الإنسان الذي لا يحرك الإبهام كم يحرم من أشياء كثيرة، وهي أصبع واحدة تتعطل فقط لكنها لها تأثيرات على حركات كثيرة. فعلينا أن نستشعر مثل هذه ونتذكر ما أعطانا الله من نعم. هذا أيضا صورة رجل آخر ومعاق آخر، وهذا رجل معروف ونشرت قصته في الإعلام، رجب عبد المقصود، رجل مصري مبتور اليدين منذ طفولته منذ ولادته. لكن انظروا ما هي صناعته يا إخواني. هذا رجل يصلح الساعات بقدميه، يصلح الساعات بقدميه بأصابع القدمين. يعني لو تلاحظون الساعة في قدمه اليمنى ومفك الساعات في القدم اليسرى. هذا الرجل دخل موسوعة جينيس كأفضل مصلح ساعات في مصر في عام أظن 1423 هجري. مبتور القدمين ويصلح ساعات
بل يمضي أحيانا في بعض الساعات المعقدة ساعة وأكثر وهو يصلحها. هذه نماذج بسيطة تعطينا يعني دلالة أنه إذا استعنا بالله سبحانه وتعالى ثم وثقنا في قدراتنا وأنه نستطيع أن ننجز. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم كان يستعيذ بالله من العجز والكسل. هذه التي تدمرنا، العجز والكسل. اللهم إني أعوذ بك من العجز والكسل، أن تشعر أنك عاجز ما تستطيع تغير. يعني بعض الناس يقول عجزت من ولدي، ما عاد استطعت أربيه، ما عجزت في مشاكلي في البيت. يعني أول حل عنده أن يطلق زوجته، وبتجيب واحدة ثانية وبتجيب لك المشاكل ويطلقها بعيد عنه وعنكم، لأنه يشعر بالعجز. الشعور بالعجز وكذلك الكسل هو الذي يضعف قدراتنا. وإلا الإنسان يا إخواني، أنا جلست مرة مع الدكتور حتى أنسب لكم أو أحدد لكم، الدكتور أنور حمدي، أستاذ في كلية الطب بجامعة الملك خالد بأبها، رجل من علماء الأدوية، من علماء الطب على مستوى العالم، لا أقول فقط عندنا. وله تأليفات، كتابة واحد منها الإعجاز في الدماغ، له مؤلفات كثيرة. يقول لو أن أتينا بجهاز كمبيوتر وأردنا أن نقوم بنقل ما يستطيع تخزينه الدماغ على سيديهات، وجبنا جهاز يشتغل 24 ساعة يسجل، يقول سنحتاج حتى يفرغ كل ما هو ليس الموجود ما يمكن تخزينه في الدماغ، يقول سنحتاج إلى 300 سنة يعمل الجهاز عمل متواصل حتى يفرغ هذه الكمية التي يستطيع أن يحتويها الدماغ. البعض تقول له مثلا حفظ قرآن، حفظ قصائد، يقول ما والله صعب، ما أقدر أحفظ. بينما عندنا القدرة موجودة، لكن تحتاج منا تدريب، تحتاج منا عمل حتى ننتج، حتى ننجز في حياتنا. والآن بعض الشباب، بعض الطلاب العلم يذهب إلى مكة في شهرين يحفظ كتاب الله سبحانه وتعالى كاملا، وبعضهم في أشهر بسيطة يحفظ الكتب الستة من كتب حديث النبي عليه الصلاة والسلام. لماذا؟ لأنهم استعانوا بالله ثم أرادوا أن يحققوا وأن ينجزوا حتى يشعروا بالسعادة، فوجدوا أن لديهم قدرات تساعدهم بإذن الله. فهذا واحد من العوامل المهمة، أن يكون لدى الإنسان ثقة يعني في الله سبحانه وتعالى ثم في نفسه. تريد أن نكمل؟ إذا أمكن. طيب ما نطيل عليكم، أظن هناك بعض الأسئلة، وحتى نقبل إذا في مداخلات شفهية، لأن أنا ودي الموضوع يكون فيه شيء من يعني نسمع الإخوة الحضور. في مجموعة من الأسئلة حقيقة ودنا نستعرضها، لكن طيب النقطة الثالثة، الوسيلة الثالثة التي تساعد على تحقيق السعادة هي وجود الإنجاز وتحقيق الأهداف، وهذا قد يكون مكمل لما قبله فما نقف عنده كثيرا. أختم بجانب الإيجابية، وهذا جانب مهم جدا يا إخواني، أن يعيش المسلم إيجابيا في هذه الحياة. ولو تأملنا في سنة النبي عليه الصلاة والسلام سنجدها مدرسة كبيرة للإيجابية في التصورات. يا إخواني الإنسان لما يشوف الدنيا يقول له أحس، يعني بعض الناس يأتي في العلم يقول أشوف الدنيا قفلت، الدنيا كلها سوداء، لأنه ننسى أن فيه حياة أخرى أعظم من هذه الحياة. لو أن الإنسان عاش بهذا التصور فعلا، تصور الدنيا والآخرة، ماذا تساوي هذه الدنيا مقابل الآخرة؟ يقول عليه الصلاة والسلام لو أن الدنيا تساوي أو تعادل عند الله جناح بعوضة ما سقى منها كافرا شربة ماء، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. فالدنيا هذه كلها ما تساوي جناح بعوضة. بل عندما مر النبي عليه الصلاة والسلام على شاة ميتة مقطوعة الأذن، فقال عليه الصلاة والسلام من يشتري هذا بدرهم؟ فقالوا يا رسول الله والله لو كان حيا لكان عيبا فيه أنه مقطوع الأذن، يعني شيء حقير، يعني ما أحد يلتفت له. قال الدنيا أهون عند الله من هذا عندكم. فعندما نعيش أن الدنيا مهما كان فيها من كدر، مهما كان فيها من منغصات، المؤمن ينتظر دار آخرة أوسع من هذه بمراحل كثيرة جدا. بل كما جاء في الحديث عندما يؤتى بأشد أهل الجنة بلاء في الدنيا، رجل ما رأى نعيم قط في الدنيا، ما رأى نعيم في الدنيا إلا نعيم الطاعة،
محروم لكنه من أهل الجنة، فيغمس غمسة في الجنة ثم يقال له: هل رأيت بؤسا قط؟ قل: لا والله ما رأيت بؤسا قط. 70 سنة 80 سنة 100 سنة من البؤس في الدنيا تنسى بغمسة واحدة في الجنة. أسأل الله أن يرزقنا وإياكم جنات النعيم، وآباءنا وأمهاتنا وجميع المسلمين والمسلمات. هذه تصورات المسلم الصحيحة. ما نبغى الكلام النظري، نبغى كلام يعيش معنا في حياتنا. عندما نتحدث عن الصبر وتجد الرجل لا يصبر على زوجته، لا يصبر على أذى أولاده. نتحدث عن الاحتساب وتجد الإنسان لا يحتسب في ما ينفق على زوجته، ما ينفق على أولاده. عند ذلك نشعر بالضيق. لو استشعرنا فعلا أن الإنسان وهو يتعب ويتألم في بيته مع أسرته يستشعر الأجر عند الله سبحانه وتعالى، سيرزقه الله سبحانه وتعالى سعادة عظيمة. أما التصورات الضعيفة والضيقة مع أنها موجودة في سنة النبي عليه الصلاة والسلام، وقبل ذلك في كتاب الله سبحانه وتعالى، لكننا ما نعيش بها في حياتنا، فتجد الحياة ضيقة. يا إخواني، عندما نعيش باليقين بما عند الله سبحانه وتعالى، اليقين بما عند الله سيغير هذا شيء كثير في حياتنا. مثال بسيط على أثر اليقين في الحياة: عندما يأتي أبو بكر ويتصدق بماله كله لأنه على يقين فإن الله يخلفه، يقين تام ما يتردد. احنا الآن إذا أراد الإنسان يتبرع ب50 ولا 20 ولا 30 يحسبها 20 مرة، يخشى تؤثر عليه. هذا يقين تام، فإن الله يخلفه، ما عنده تردد. هذا تأثير اليقين في حياتنا. وينفق وهو يشعر بالسعادة. ليش؟ لأنه يعلم أن فيها أجر. وما نقص مال من صدقة بل تزيد بل تزيد بل تزيد، ويعلم أن الله سيخلفه في الدنيا ويخلفه في الآخرة. هذا تأثير التصورات الإيجابية التي علمنا الله في كتابه، وعلمنا محمد عليه الصلاة والسلام في سنته، وتعلمناها من الصحابة رضي الله عنهم. لكن لا تبقى نظرية، لا بد أن تنزل الحياة الواقعية. الإيجابية مع الذات يا إخواني، والنبي صلى الله عليه وسلم علمنا دروسا في هذا: أن نحسن الظن بالله. أنا عند ظن عبدي بي فليظن بي عبدي ما شاء. عندما يدخل النبي عليه الصلاة والسلام على شيخ كبير مريض قد أصابته الحمى، فيقول له النبي صلى الله عليه وسلم: طهور إن شاء الله. فماذا يرد ذلك الرجل؟ يقول: لا، بل حمى تفور على رجل على شيخ وقور تورده القبور. فمات من مرضه ذلك، لأنه ظن بالله أن هذه الحمى ستقتله. ففعلا كل شيء بقدر الله، لكن الظن بالله، ظن بالله ما تظن، فالله عند ظن عبده به. إن ظننت بالله خيرا سيرزقك الله الخير، وإن ظننت بالله غير ذلك والعياذ بالله فستحصل ما تظن. هذا النبي صلى الله عليه وسلم يقول: لا يقولن أحدكم خبثت نفسي. هذا نهي أن تسب نفسك، بل نهي حتى أن تسب دابتك يا إخواني. في نهي أن يسب الإنسان دابته. بل عندما كان رجل مع النبي عليه الصلاة والسلام في خروجهم، فلعن أحدهم الدابة فقال: اتركوها حتى لا تسالنا دابة ملعونة، وكما قال عليه الصلاة والسلام. وبعض الناس وهو في الطريق يلعن السيارة ويلعن الطريق ويلعن والعياذ بالله اللي حوله، وأحيانا يلعن حتى أولاده بعيد عنا وعنكم. هذا كيف يريد أن يعيش السعادة؟ الإيجابية مع الذات، يقول عليه الصلاة والسلام: لا يقولن أحدكم خبثت نفسي. فنهي عن أن تتهم نفسك بالشيء السيء. نعم نتهم نفسنا بالتقصير في طاعة الله، لكن ما نسيء إلى أنفسنا. فهذه جوانب مهمة في الإيجابية، ولو أطلت فيها قليلا. وأريدكم يعني إذا تسمحوا لي نشوف هذه الصورة ثانيتين بس ونذهب عنها. أبغى أسأل: ماذا رأيتم؟ نعم، منقار طائر. واحد يقول أرنب. كيف تأتي؟ يا إخواني إيش شفتم؟ أرنب. من اللي يقول منقار طائر؟ منقار طائر برضه؟ منقار طائر.
هذه مشكلة. سم. طيب خليك أنت. يا إخواني لازم تتفقوا، منقار طائر ولا أرنب؟ هل في شبه بين منقار الطائر وبين الأرنب؟ لا، واحدة بس. طيب لو اعتبرنا المقدمة في اليسار ماذا تطلع؟ أرنب. لو اعتبرنا المقدمة في اليمين طائر، يطلع طائر ولا لا؟ لو اعتبرنا الجهة اليمنى هي مقدمة الصورة، يمين طائر ويسار أرنب. طيب إذن يا إخواني هذه من أيضا الإيجابية مع الآخرين. يعني أنا أتوقع أن البعض يوم قال واحد منقار طائر يقول في نفسه هذا شكله ما يشوف زين. حصل أشوف بعض الإخوة يهزون الرؤوس. ينبغي أن نكون إيجابيين مع من حولنا. يعني واحد يقول وجهة نظره، دعه يقول وجهة نظره، ما دام ما خالف كتاب الله ولا سنة النبي عليه الصلاة والسلام ولا شيء من الشريعة معروف بالضرورة، فدعه يقول وجهة نظره. وللأسف حتى مع أطفالنا ما نراعي هذه الجوانب، ما نريد الولد اللي ما أريكم إلا ما أرى، حتى في أشياء بسيطة. متى نطلع للرحلة؟ يعني بعض الآباء يبغى يمشي أولاده ما شاء الله جزاه الله خير، بس يقول بعد الفجر لازم نمشي، والأولاد يا أبويا نبغى ننام نمشي بعد الظهر، يقول إلا بعد الفجر، فهي تمشي من بدايتها نكد. هل يا جماعة ما يجوز نمشي إلا بعد الفجر؟ حرام نمشي بعد الظهر؟ نعم، لكن ما هو بواجب. يعني فعلا ترون يا إخواني هذا جانب نحتاج أن ندرب أنفسنا عليه، جانب الإيجابية مع الآخرين، حسن الظن. والله حالات كثيرة نراها مشاكل في الأسر، في العوائل، في الأقارب بسبب سوء الظن، بسبب سوء الظن. وأبغاكم تسمعون معي هذه القصة. رجل صياد يذهب للصيد كل يوم، وعنده أكرمكم الله كلب حراسة يحرس المنزل ويحرس أولاده. ففي أحد الأيام ترك طفله مع هذا الكلب أكرمكم الله وذهب إلى الصيد، فلما رجع وجد الكلب ينبح أمام المنزل وفمه ملطخ بالدم ويقطر منه دم. مباشرة أخذ البندقية وأطلق على هذا الكلب فقتله، لأنه ذبح في وجهة نظره ذلك الطفل. ذهب يبحث عن الطفل فوجده يلعب، ووجد بجواره ذئب مقتول. من الذي قتل الذئب؟ الكلب. أليست حسرة؟ لو تأنى، لو أحسن الظن، لو سأل لوجد غير ذلك، وسيعيش بهذه الحسرة. هذا أكرمكم الله مع حيوان. كم واحد منا يعني استعجل في ردة فعل مع زوجته أو مع أحد أبنائه أو إحدى بناته أو زميله في العمل، ثم قال يا الله ليتني ما استعجلت، ليتني تريثت. ما يحصل هذا يا إخواني في حياتنا؟ ما تحصل أحيانا قطيعة ومشاكل في البيوت وفي الأسر بسبب استعجال في الأحكام، بسبب سوء ظن. وإن الظن أكذب الحديث. علينا أن نحسن الظن في الآخرين، ننظر إلى إيجابياتهم لا ننظر إلى السلبيات. الآن كثير من الناس يقولوا ما رأيك في فلان؟ يقول فلان والله ما عليه، بس فيه وفيه وفيه وفيه. فنحتاج الإيجابية يا إخواني، الإيجابية مع أهالينا. يعني أحد الإخوة في العيادة كان يشتكي من زوجته ويريد أن يتخذ قرار معين وكذا، فقلت له طيب إيش السلبيات اللي عندها؟ قال والله كلها إيجابية 95%. وين تحصل 95% اليوم؟ لكن أحيانا 5% هذه تعمي الإنسان على 95%. ومن الذي يعني يرضى سجاياه كلها؟ ما يوجد. في عهد النبي عليه الصلاة والسلام كان تحصل له مشاكل أسرية، وكان زوجاته عليه رضي الله عنهم يتآمرون عليه ويتفقون عليه ويكيدون عليه مكيدة معينة رضي الله عنهم في عصر النبي عليه الصلاة والسلام ومع أفضل البشر،
ولو سلم أحد من المشكلات لسلم هو صلى الله عليه وسلم. فالإيجابية يا إخواني مع الآخرين، ترى هذا كلام نظري إذا ما رجعنا إلى بيوتنا وإلى حياتنا وطبقناه، وإلا يبقى نظري. وبالتالي تأتي الضيقة والطفش والزهق والمشاكل والنكد بسبب البعد عن الإيجابية مع من حولنا ومع الآخرين ومع أنفسنا قبل ذلك. الإيجابية في العمل يا إخواني حديث عجيب من أحاديث النبي عليه الصلاة والسلام. ديننا دين العمل، دين الإنجاز، دين الإنتاج. اليوم أعطيكم بس مثال بسيط. اليوم واحد يشتكي من مشكلة نفسية، والله بهذه العبارة يقول إذا كنت مشغول ما تأتيني الحالة، وإذا كنت فاضي ترجع علي. هذا الكلام اليوم. ليس عيبا في هذا الأخ، لكن هذا واحد حتى من العلاجات النفسية. أنا كثير من الإخوة انصحهم في العيادات بأن يكون وقته مشغول باستمرار. العمل هذا هدينا، هذا هدينا في ديننا. احنا الآن إذا نتحدث عن العمل نتحدث عن اليابان، أمة العمل، يعملون في اليوم 15 ساعة، وإذا أرادوا أن يسووا مظاهرة وإضراب يزيدون ساعة في العمل. ونحن أمة العمل، أمة الكفاح، أمة البذل، أمة محمد عليه الصلاة والسلام. يقول صلى الله عليه وسلم إذا قامت القيامة وفي يد أحدكم فسيلة فإن استطاع أن يغرسها فليغرسها. القيامة تقوم، فسيلة متى تنبت النخلة؟ بعد سنوات. ومتى تثمر؟ بعد سنوات. ومع ذلك يدعون الرسول عليه الصلاة والسلام للبذل والعمل حتى في اللحظات الأخيرة، لأننا أمة العمل ولسنا أمة الكسل والنوم والبطالة والعطالة. لا، البطالة والعطالة هي لا تأتي بالقلق وبالمشاكل وبالحالات النفسية. كثير من الناس والله عندما تعدل سلوكهم وتعدلت اهتماماتهم تعدلت نفسياتهم بإذن الله سبحانه وتعالى. فهذه لعلها يعني آخر المحطات في الأشياء التي تساعد على حصول السعادة بإذن الله سبحانه وتعالى، وتجعل الإنسان إذا حققها وإذا عاش بها. نحن ذكرنا العبادة الحقة بمعناها الروحي الإيماني، وذكرنا الثقة بالنفس، وذكرنا أن الإنسان يكون لديه إنجازات ونجاحات، وذكرنا الإيجابية مع النفس ومع الآخرين ومع الذات ومع التصورات والإيجابية في العمل. فهذه الأمور إذا كلما حرص عليها الإنسان يشعر إن شاء الله بالسعادة وبالراحة وبالطمأنينة. حقيقة يا دكتور الحديث معك ماتع ورائع. جزاك الله. ما يزال حقيقة لدينا محوران حول السعادة الأسرية وحول سعادة الأبناء، لكن يبدو أن الوقت داهمنا. جاءتنا مجموعة من الأسئلة كل من تحدث فيها حقيقة يتحدث عن الأسرة وعن الأبناء ومشاكل الأبناء. البعض يذكر بأنه متدين ويعني يجد لدى بعض أبنائه بعض السلوكيات مما يسبب له عدم السعادة، ويريدهم أن يستشعروا السعادة التي يحس بها. أيضا يعني نريد إضاءة أخيرة نختم بها حول السعادة الأسرية. جزاك الله خير. الأستاذ عبد الإله ما شاء الله ذكي، فيريد أن لازم نأخذ المحور هذا بس بأسلوب غير مباشر. جزاه الله خير. والله لا شك أن السعادة الأسرية هي من كلما حصلت السعادة في بيوتنا وفي أسرنا كلما كنا نعيش سعادة، ما في ذلك شك. فلعلنا نتحدث يعني أنا في موضوع اللي هو تكلم عن مقومات السعادة الأسرية، لكن موضوع طويل. وتربية الأبناء وإصلاح الأبناء والسعي إلى صلاحهم وتربيتهم وتربية الزوجة وتربية الأسرة، لا شك هذه من أعظم الهموم التي يعيشها الإنسان. لكن أنا أقول يا إخواني لعلها إضاءات سريعة ووقفات سريعة. فالوقفة الأولى أنه نحتاج أن نزيد معدل اهتمامنا بهذه الجوانب. لا تأخذنا فقط العاطفة الحديثة اليوم، أو أحيانا الإنسان لما يحضر دورة تدريبية أو محاضرة يبدأ يفكر موضوع الأبناء والزوجة والتربية الأسرية، ثم إذا خرج نسي هذا كله، وهذا غير صحيح. الخطوة الأولى أو الإضاءة الأولى أن يكون لدى الإنسان، لدى أب الأسرة، لدى رب الأسرة، لدى الوالد وكذلك الأمهات، يكون لديهم اهتمام عالي بهذا الجانب. نسمع كثيرا من الناس يقول والله ما عندي أهم من أولادي،
ما عندي أهم من أسرتي. وكلنا كذلك، كلنا ذلك الرجل. يعني بعد طاعة الله سبحانه وتعالى أهم شيء عند في حياة الإنسان هي أسرته وأهله وأبنائه وبناته. لكن يا إخواني، أسأل كل واحد منا أيها الأب، ونسأل حتى الأمهات أيضا، هل فعلا مقدار اهتمامنا بأسرتنا وبأبنائنا وبناتنا يتناسب ويتساوى مع هذا الادعاء؟ يا إخواني، يعني هل فعلا نحن نقول أهم شيء عندي في حياتي أولادي وأسرتي؟ طيب كم تعطيهم من الوقت؟ كم تعطيهم من الاهتمام؟ كم تعطيهم من الجلسة معهم؟ كم تعطيهم من، لا أقول النصائح، من اللعب مع أولادك ومن الفكاهة مع أولادك، وبعدها من التوجيه لأولادك. لأن بعض الناس حتى لما يجلس في البيت ما شاء الله يتحول إلى مدرس لغة عربية، الله يحفظهم إخواننا المدرسين، بمعنى أنه يتحدث 24 ساعة. عبارة نسمعها من بعض المراهقين في العيادة، يقول أنا طفشت من توجيهات والدي، أو يقول طفشت من كلام هذا الشايب. ليس له الحق في أن يقول هذه العبارة، لأن هذا ليس من الأدب، لكن أيضا ما خرجت إلا من معاناة. إخواني، بعض الآباء حتى لما يجلس في البيوت، والله بعض الأبناء يقول ليت أبونا ما يجلس، بل حتى الزوجات تقول ليته ما عاد يجلس، لأنه يجلس أوامر ونواهي وسووا وعدلوا هذا، وليش تكسروا هذا، وليش توسخوا هذا. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول، أنس رضي الله عنه، خدمت رسول الله صلى الله عليه وسلم 10 سنوات، فما قال لشيء فعلته لما فعلته، أو لشيء لم أفعله هل لا فعلته. بل جاء في بعض الآثار أنه كان إذا قيل لأنس لما فعلت كذا قال دعوه، لو قدر الله شيئا لكان، لو قدر الله شيئا لكان. سمعت ذات مرة في إحدى الدورات التدريبية من إحدى الأمهات تقول، أنا بفضل الله وطنت نفسي ودربت نفسي ألا أغضب من أحد من أبنائي إلا إذا وقع في معصية، شيء ينكسر شيء يخرب نوجه توجيه بسيط وما شابه ذلك، لكن نحتاج أن فعلا يا إخواني نزيد مساحة الاهتمام. الأمر الثاني، يا ريت نختم بالأمر الثاني. طيب في نصف دقيقة أبشر. الأمر الثاني أنه الرغبة هذه الصالحة، وأن أريد أستصلح أولادي وحريص عليهم، لا تكفي لوحدها، لا بد لها من أساليب صحيحة، لا بد لها من أساليب صحيحة، وهذا مهم جدا. وأنا أختم أيضا وأقول يا إخواني، الحديث عن تربية الأبناء، عن الحياة الأسرية، عن مقومات السعادة الأسرية موجود في محاضرات، في التسجيلات الإسلامية، في كاسيتات، في سيديات، موجود على اليوتيوب، موجود في الإنترنت، أشياء كثيرة جدا. أحث الجميع الآباء والأمهات أن يرجعوا إلى هذه المواقع وإلى هذه المواد ويستفيدوا منها ويطبقوا في حياتهم، ولا نكتفي بمجرد الشكاوى العامة، لأنها لن تغير شيء، وإنما تزيد الإنسان هما وغما. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يملأ قلوبنا وقلوبكم سعادة وطمأنينة وراحة، وأن يصلح أبناءنا وبناتنا وأزواجنا وبيوتنا، إنه أرحم الراحمين، والحمد لله رب العالمين. باسمكم جميعا نتوجه بجزيل الشكر بعد شكر الله جل وعلا لفضيلة الدكتور وسعادة الدكتور موسى بن أحمد آل زعلة، استشاري الطب النفسي بكلية الطب بجامعة الملك خالد، والذي أتحفنا وشرفنا في هذه الليلة. يقول أحد السلف: إن السعداء بالدنيا غدا هم الهاربون منها اليوم، حتى نلتقي وإياكم في لقاء أخرى ليلة الغد وفي برنامج آخر. نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيمة الصيف بأبها تشبه البدر وأبها، فإذا نادت أجبها، فائز إن تقتربها. خيمة الصيف بأبها فيها تحلو السياحة، فيها للمرء راحة، فيها تحلو السياحة، فيها للمرء راحة، إنها خير استراحة.